السلام عليكم اخوان. هذا الحمام معروض للبيع. والله شاهد كله طاير عندي، والما طاير عندي جايبه شرط، بس انا ما ابيع شروط لان الحمام حيوان ومو اخوك توصيه. خل اعددهن لكم. مساتشي هذا واحد، وذاك الثاني اللي يغور. مهدلات 14 مهدلات 14 شرق بذيولهن ذن اخوات. عندك طواير 1 2 3 بط، 2 عشب، و 2 ما 3 والله ضاعن عليه. المهم 8 ازواج اخوان، 8 ازواج طواير. 1 2 3 هاي باط، 4 5 زوج عشب، 6 و2 فلات. هاي للبيع، والحمام كله كبار، كله ماي الطيار. هاي الله شاهد ورسوله طايرة عندي يوم وثاني يوم نزلت ب10. الله شاهد ورسوله. فاخوان هاي الحمام كله معروض للبيع، الحمام كله طاير ومطير. واني اللي ما صايرات عندي جايب المشروطات، واللي عندي طايرات عندي. انا ما مجبور اكذب. هذا نبيهن خوات زوج يمكن يتشتك، وهذا اخوها المدقدق. واضح اخوان؟ ما احب اطول عليكم. طيور ذني ابيع حين بدون شروط، لان الحيوان مو اخوك توصيه. اخيك طير لي من الصبح ترجع لك يومين يكون ارداف ولا تنزل وتفشني. هذا حيوان يوم صاحي وما عنده شيء مفول. غيرها يجوز عله، يجوز شيء، يجوز جناي ما اعرف. فاحنا ما نشرط، ما نعطي شرط بالحمام. الحمام جايبه كله لو مشروط لو طاير عندي، فاني ما اريد اشرط. اعطيك شيء ابيع بدون شرط اخوان. واضح؟ حتى ما نكون